السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم حمادة. هنركب الشاشة الاندرويد دي. 2 جيجا رام اهي، 2 جيجا رام و32 مساحة اهي، وادي العلبة اهي. هنركبهم في عربية سيراتو 2010. نفتح مع بعضنا كده. ادي الشاشة اهي. باين عليها ان هي ايه، حاجة محترمة. تمام. وده الفريم، بس هنحوش منه الكاسيت ده عشان ده كاسيت عادي مش اندرويد اهو. السيراتو وبكرة. هنحوش الشاشة من الفريم ونركب الشاشة التانية. ودي الكاميرا اللي هتركب بقى. الكاميرا دي كأنك حطيت كاميرا ايفون في العربية من ورا. بص كده معايا، ادي الكاميرا اهي. الكاميرا دي ب 400 جنيه يا جماعة. كاميرا ب 400 جنيه بس، كاميرا اهي. هنركب ويبان كل حاجة، لو صورتها حلوة هيبان طبعا. نروح العربية بقى ونركب ونفك ونشوف ايه الدنيا. احنا ركبنا الشاشة اهي الاندرويد، رامات 2 جيجا ومساحة 32. طبعا احنا مش عارفين الماركة لانها صين طبعا، فاحنا مش عارفين الماركة ايه. تمام اهي. وحشنا الدبل بيز من الفريم، وركبنا احنا الشاشة بتاعتنا الجديدة اهي. اهي نروح للعربية بقى. ادي الكاسيت اللي في العربية. ايوه ده هي فيها ملط اهو، طبعا ان شاء الله يشتغلوا. ادي الكاسيت. نبتدي نفك عشان نحول الطابلو ده. الفيشة اللي هتركب دي في العربية ودي في الكاسيت الجديد. نركب الفيشة كده. الفيشة ركبت اهي، ولا لعبنا في حاجة ولا سلخنا حاجة، على ابوه اهو. نجرب الكاسيت قبل ما نعمل اي حاجة. ادي الشاشة كده تمام. ادي الشاشة الاندرويد، مساحة 32 ورامات 2 كده. احنا بنعلم مسطرة. ارجع تحت، دوس طويلة. ايوه كده علم، يبقى كده اشتغل. مود دوس طويلة. سيبه دوس كده. عامة احنا كده شغلنا المالتي، بس هو الشريط بتاع ايرباك فيه شريط الطرف فيه حاجة. شغلنا تقديم والترجيع. المهم ان المالتي هيشتغل تمام. نبتدي نركب بقى، واطمنا على الكاسيت انه شغال. نبتدي نركب التكييف والانتظار والهوايات، وبعد كده نركب الكاميرا. نشغل البلوتوث مع بعض. هو كده توصل. ننزل القايمة، نعمل كده كده هو ينزل الاسامي. دوس السماح تمام اهو كده، نزل الاسامي على طول. بصوا يا جماعة، في ثانية ينزل الاسامي، والاسامي بالعربي. زمان كان الاندرويد مش بيكتبها بالعربي، بيكتب لك مربعات، ما يكتبش الاسم بالعربي، او يكتب لك اسم ملخبط كده. احنا هنشغل حاجة كده، ميوزك شغال تعلم. طبعا احنا هنقفل دلوقتي عشان نحول النشر. ادي الكاسيت
بعد ما حشنا منه التكييف وانتظار. وادي الكاسيت الجديد، تحويله عملت لي تحويله، بنحول التابلو على طول. شوف بص منظر الكاسيت ده من ده. نكمل ونرجع تاني. ركبنا الكاميرا دي اللي جودتها 2000 ميجا و2200 وحاجه كده ميجا. نشوف كده بصورتها على الشاشه شكلها ايه، فعلا فعاليه ولا مش فعاليه. الكاميرا دي 400 جنيه. نشوف الكلام ده ايه. ودي الكاميرا يا عم محمد انت معاك شويه 2100. وادي الكاميرا ب 400 جنيه. صورتها كويسه، جايبه زاويه عريضه وصوره نقيه زي ما انتم شايفين، كأن فيديو شغال. بعد ما ركبنا الكاسيت الاندرويد في السيراتو وشغلنا المالتي والكاميرا الفول اتش دي اللي انتوا شفتوها معايا اللي هي 8400 جنيه ديت. معانا الاستاذ محمد فولي صاحب العربيه. استاذ محمد، نعم. ايه رايك في الكاسيت الاندرويد؟ بسم الله ما شاء الله عليها، حاجه عاليه يعني. رامات 2 جيجا ومساحه 32. ايوه، لا بسم الله ما شاء الله عليها، سريعه ومش بطيئه والصوت بتاعها جميل. والكاميرا بصراحه انا اول مره اركب الكاميرا دي. والكاميرا صورتها فول اتش دي بصراحه، وجايبه زاويه عريضه فعليه. جميله جدا. مبروك عليك. الله يبارك فيك يا باشا. كان معكم حماده دي.